الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. هذه الحلقة السابعة، الدرس السابع في الرقية، وما زلت في موضوع الشرك، ويعني أنا أطيل وأفصل في هذا الموضوع لخطورته. والله إخواني، كم يؤلمنا أن نرى المسلمين يقومون بالشرك، وكم يؤلمنا أن يقوم المسلمون بالشرك باسم الإسلام، وأن أئمتهم وعلماءهم هم الذين يعطونهم هذا الشرك باسم الإسلام. فكيف يفرق العام إذا كان علماؤهم وأئمتهم يعطونهم الشرك على أنه إسلام؟ ولهذا أطيل في هذا الموضوع، ويعني أبين لكم تجاربنا وما علمناه في هذا الموضوع. ففي هذه الحلقة سأبين لكم شهادات الجن على موضوع الشرك. فمرة كنا في مدينة في غيني كوناكري، وقمنا بمحاضرة في الميدان المفتوح، وحضر فيها أكثر من 400 شخص، وكان مسؤولون البلدية والأئمة هناك، وبينت هذا الموضوع الرقية والشرك. ثم قمنا بخطف الجن، بإحضار الجن لكل الناس الموجودين. فأول جن حضر عند الخاطف قال لي: أريد أن تقتلني. فقلت: لماذا؟ قال: أنت قلت لهؤلاء الناس ألا يذكروا أسماءنا، وألا يذبحوا لنا، وألا يحملوا تمائمنا، وألا يزورون في المقابر، فماذا سنأكل الآن؟ أنت أفسدت كل عملنا، فما عليك إلا أن تقتلنا. فقلت له: فهمت. قلت: ما علاقتك بإبليس؟ قال: أنا لم أره قط، ولكن يأتينا عفريت من حين إلى آخر ويقول إنه يعني من نسل إبليس، متصل بإبليس، ونعطيه القائمة. فإخواني، إبليس جن، إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. إبليس جن، لما عصى الله صار شيطان، لعن وصار شيطان. ثم ذريته هم الشياطين، أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو. وهم ذرية إبليس هم الشياطين. ومن هؤلاء الشياطين أحيان يتناسلون مع الجن العاديين، فيصبح مخلوط من جن وشيطان، فهو العفريت. فالعفريت عنده خاصية الشياطين من القوة ومن الشيطنة، أنه يعمل لإبليس ولإضلال الناس مثل الشياطين، وأنه قوي مثلهم، لأن الشياطين نوع من الجن أقوى من عامة الجن، وفيه بعض أصناف الجن يوازون الشياطين في القوة، ولكن أغلبية الجن أضعف، ولهذا الشياطين يستطيع أن يتسلطوا عليهم. فالعفريت هو في قوة الجن، في قوة الشيطان، وكذلك في شيطنة، يعني في ولائه لإبليس وعمله لإضلال الناس. ولكن الفرق أن الشياطين لا يستطيعون إلا الوسوسة، كما قال تبارك وتعالى: وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي. فالشيطان مختص بالوسوسة، وليس هم الذين يلبسون المرضى ويمرضوهم ويفعلون هذه الأشياء، بل هؤلاء الجن الذين يعملون للسحرة الذين يلبسون الإنسان. أما العفريت هو يستطيع أن يفعل ما يفعله عامة الجن من لبس الإنسان وتمريض الإنسان. فعلى كل حال قال يعني يأتينا عفريت من حين لآخر ويقول إنه منتسب لإبليس، فهذا كلام صحيح، لأن العفريت بسبب أن أحد والديه شيطان فهو من نسل إبليس كذلك، وإن كان هذا النسل صار مخلوط وليس من نسل يعني حر، يعني مثل الشياطين. ثم نعطيه القائمة.
فهذه القائمة هذه أول مرة سمعت بالقائمة، فقلت: أي قائمة؟ قال: قائمة الناس الذين حصلنا عليهم، الذين يذكرون أسماءنا ويلبسون تمائمنا ويذبحون لنا ويأتوننا عند القبور. فقلت: وماذا يفعل بهذه القائمة؟ فقال: لا أدري. فقلت: طيب اجلس، سنحضر إن شاء الله سيدك الذي تعمل تحت إشرافه ونرى هذا الموضوع معه. فقرأنا أينما تكون، فحضر هذا العفريت، فقلت له: يعني هذا خادمك الجن يقول إنهم يجتهدون، والأسماء الناس الذين حصلوا عليهم يعطونك القائمة. قال لي: صحيح. قلت: وماذا تفعل بهذه القائمة؟ قال: أعطيها لإبليس. قلت: أها، ثم ماذا يصير؟ قال: إبليس يمدحنا ويستبشر بنا ويقول لنا أحسنتم يعني واجتهدتم. فهذا ما أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم، أن الشياطين تجتمع مع إبليس في كل ليلة، فيعرضون ما عملوا من الشر، وأكثر من عمل الشر سيحصل على التاج، يتوج ويكون يعني هو السيد والفائز في تلك المسابقة، كما عندنا مسابقات الكرة والغناء وغير ذلك، فهذه مسابقة الشياطين. ولكن لم نكن نعلم أنها قائمات، ولكن ليست قائمات على الورق، هي فقط يعني عدد الأسماء الذين أضلهم وفعل بهم. فقلت له: وماذا تعني هذه القائمة؟ قال: هم أسماء الناس الذين خرجوا من الإسلام إلى دين إبليس. رأيتم إخواني ما هو الشرك؟ هو الخروج من الإسلام ويصبح الإنسان شيطاني يعبد الشيطان. هذا هو الشرك. ليست مسألة بسيطة أن يكتب الإنسان تميمة: إلهي بحرمة يمليخة مكسليمة، أو يقول يا بدوح، أو يجعل خاتم حتى يعينه يعني في التجارة، أو حتى يحفظه إذا كان جندي يحفظه من يعني من رصاص العدو. ليس أمر هين إخواني، بل هو خروج من الإسلام وعبادة الشيطان. فقلت له: ثم ماذا يقع؟ قال: بعدين ندخل الجنة كلنا مع إبليس. قلت: نعم. قال: نعم، هكذا قال لنا إبليس. قلت: نعم. قال: نعم، وقال لنا إن الله قال له ذلك، أنهم سيدخلون الجنة كلهم. هكذا يكذب عليهم إبليس. فقرأت عليه: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا، إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. فقال: مستحيل. قلت: ماذا رأيت؟ قال: رأيت إبليس في النار ويدعونا أن يعني نلحق به في النار. فقرأت الآية مرة ثانية فنطق بالشهادة. فهذه شهادة الجن والشيطان والعفريت في هذا الشرك وفي كيف يفعلون. الآن أخواني يعني السؤال: كيف تمشي هذه التمائم؟ كيف تفعل هذه يعني كل هذه الشركيات؟ الدعاء الأولياء عند القبور، ونداء أسماء الجن، وكلها كيف تمشي؟ يعني هؤلاء كلها تمشي بطريقة واحدة، وهي قوله تعالى: وإنه كان رجال من الإنس، يعني إنه في قالون وفي حفص وأنه، ولكنني أقرأ قالون كما ذكرت مرات. وإنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا، يعني يطلبون يستعيذون ويستعينون بالجن، والجن سيزيدوهم يعني تعبا ومشاكل. فأعطيكم أمثلة. زرنا مرة ملكا في إفريقيا، ملكا تقليديا يعني ملك لقبيلة ليس ملك لدولة. فقال لي: منذ صار ملكا كثرت مشاكله، صارت زوجاته مريضة ويولد أبناؤه معاقون. فأحضرنا الجن الذين معه فجاءوا وقالوا: نحن حراس القصر. قلت: أنتم حراس القصر؟ وما لهؤلاء مرضى؟ فقالوا: لا بد لنا من أجرة،
يعني نفس الجن الذين تعاهد معهم أجداده ليحصلوا على الملك هم الذين يتغذون من صحة الأسرة المالكة. يعني أن الجن لا يستطيع أن يفيدك بشيء. الشيء الذي يعطيك يأخذ من جيبك الأيمن حتى يجعل في جيبك الأيسر. تريد الملك تضحي بأولادك، تريد المال تضحي بصحتك إلى آخره. ولا بد أن ما يأخذ منك سيكون أكبر مما يعطونك. كأنك تحول الفلوس، عندك عملة مثلا يورو تحولها إلى دولار فتحصل على الدولار، ولكن القيمة تكون أقل، وكلما تحول فتنقص قيمة مالك. فهكذا يفعل الجن. مرة كذلك ذهبنا إلى مكان عبادة، يعني مكان عبادة للنصارى، وكان فيه صليب، يعني نحن في مدينة وفيه تل مرتفع وفوق التل صليب، وذهبنا في الليل هناك، يعني النصارى يذهبون هناك ليقوموا بالدعاء ويستنجدوا وهكذا. فذهبنا في الليل فأحضرنا الجن الذي هناك، فقلت له ماذا تفعل هنا؟ قال أنا هنا لأشفي الناس. قلت وكيف تشفي الناس؟ قال أمر بسيط، الناس الذين يأتون هنا لطلب الشفاء هو لأنهم لم يشفوا في المستشفيات وعند الأطباء، ولهذا يأتون للدعاء وللاستنجاد بعيسى عليه السلام لطلب الشفاء. أما الذين أمراضهم عادية فقد شفوا بالمستشفيات، والذين يأتون هنا لأن أمراضهم من السحر والجن. هذا السبب الذي يجعلهم يأتون هنا للتضرع ويعني للقيام بالطقوس حتى يشفوا. فمثلا إذا كان إنسان عنده مرض في رجله، فأنا سأذهب إلى الساحر الذي عمل هذا المرض وأقول له أنت عملت السحر على فلان، الآن صارت رجله مريضة، ولكنه جاء عندنا فصار زبوننا، فأطلب منك أن أريد منك أن تزيل هذا السحر من رجله فتجعله في بطنه. هكذا يكون عملك محفوظ، ونحن كذلك يعني سيرى أن مجيئه إلينا ودعاءه لنا قد شفيت رجله التي لم تشفى من قبل. وهكذا كلنا تجارتنا تمشي، شغلنا كلنا ماشي. فهكذا يفعلون، يحولون مشكل إلى مشكل آخر، ويزيد المشكل الآخر يكون أكبر. وكذلك الإنسان أشرك ضاع إيمانه. ولكن ومع هذا يعني هذا التحويل يحتاج إلى طاقة، ولهذا يطلب الجن الذبائح على حسب الشيء الذي تطلبه، على حسب يعني قيمة الشيء الذي تطلبه. يعني مثلا مرة يعني أحضرنا جن كان مع وثن، فقلت له ماذا تفعل مع الوثن؟ قال إذا كنت تريد أن تكون غنيا بالمليارات فتأتيني بابنك الذي ولدك الذي رضيع، وتطحنه بالمهراس وتضيف فيه يعني أشياء حتى يكون صابون، وتغتسل بهذا الصابون، تترك هذا الصابون عندك تغتسل به وسنعطيك الملايير. يعني لماذا جئت بهذا المثال؟ لأن على قدر ما تطلب سيكون الثمن غالي من القرابين. وهذه القرابين حتى يعني يأتوك الجن بهذا الغنى، ولكن هذا الغنى هو مأخوذ من صحتك وأولادك. وهذا التحويل حتى يحول صحتك وأولادك إلى فلوس وتضيع أولادك وتضيع صحتك يحتاج إلى طاقة شيطانية. فهذا الولد الذي ستضحي به حتى يقوم بهذا التحويل، بتحويل صحتك وأولادك إلى مال، ويكون عندك المال ويضيع باقي حياتك. فهكذا يعني تفعل يعني كل هذه الشركيات من استعمال أسماء الجن ولبس الخواتم والعقد والتمائم والذبائح للجن
والذهاب إلى قبور الأولياء طلبا لمساعدتهم أو تبركا بقبورهم، كلها بنفس الترتيب. بنفس الترتيب، يعني هذه كلها استعانة بالجن لقضاء حوائجك. وما يفعل الجن أن يغير مشكل إلى مشكل، أو يسول لك أن المشكل يعني قد انحل بعضه حتى تبقى في هذا الاعتقاد وتواصل في هذا الشرك. ذهبت مرة مع مريض إلى بيته، فقال لي عبد الرؤوف: لا أخفي عليك أن عندي تميمة في عنقي، وهي 3 تمائم في حبل واحد. وهو قال هو سافر إلى الهند، ولأنه كان لا يستطيع أن ينام، ورأى عالما الذي عمل له هذه التمائم، ومنذ ذلك الوقت استراح شيئا قليلا في النوم، ولكن ظهر مشكل آخر هو الضعف الجنسي. فلما أحضرنا الجن الذين مع التمائم فقلت لهم: كيف، هل حللتم مشكلة النوم؟ قالوا لي: لا أبدا. قلت: إذن ماذا فعلتم؟ قالوا: عملنا اتفاق مع الجن الذين كانوا هناك أن نتركه ينام ونأخذ طاقته الجنسية. رأيتم؟ كان عنده مشكل نوم، وهذا المشكل منجر عن سحر وجن، فعمل تمائم وهي سحر جديد بجن جديد، واتفق الجن الجدد مع القدماء أن يتركوا موضوع النوم ليس تماما، ولكن يخفف منه، ولكن في المقابل يأخذ قوته الجنسية. أسألكم، أي المشكل أعظم؟ إذا كان عندك صعوبة في النوم أو لا تستطيع أن تجامع زوجتك، فصار المشكل أكبر. فأدخلناهم الإسلام، دخلوا الإسلام، وقلت: خلاص الآن تذهبون. فقال لي: لا، لأن العالم الذي أرسلنا وعدنا شخصا من عائلته، ونحن اخترنا ابنته، فنحن قمنا بوظيفتنا، قمنا بالعمل، أننا منحناه النوم في مقابل القوة الجنسية، فلا نريد جزاءنا وهي البنت. رأيتم؟ هذا الإنسان سافر بماله إلى الهند، كم دفع من الأموال للسفر، وكم دفع لهذا العالم الذي كتب له التميمة، وضيع إيمانه، صار مشركا، ضاع إيمانه، خرج من الإسلام، وجاء بالجن فاستفاد من النوم. هذا هو ما ربح في العملية، ولكن صارت مشكلة أكبر، الضعف الجنسي، وكذلك ضحى بابنته دون أن يعلم. فلهذا إخواني أبين هذا كله حتى تتيقنوا أن تتركوا هذه الشركيات، مهما كان الذين أعطوها لكم علماء ومشهورين وإلى آخره. مرة هكذا جاءنا عالم وجاء بكتب للتمائم، وقال لي: هذا الذي كتب هذا الكتاب ولي. قلت: كيف تقول أنه ولي؟ يمكن تقول عالم أو محدث أو قارئ أو مفتي، ولكن كيف تشهد أنه ولي؟ قال: نعم، هذا معروف، كان كلما جاء إنسان يحتاج إلى مال يقول له: ارفع السجادة، فتحت السجاد يجد الفلوس، ولم تكن، ومن يريد الطعام يقول له: ادخل الغرفة، ففي الغرفة يجد الطعام الذي لم يكن، وهكذا باستمرار. فكما أخبرتكم إخواني، هذا النوع من الكرامات مشبوه فيه شبهة عظيمة، لأن الصحابة لم يكونوا هكذا، وكان دأبهم اليومي التعب والتضحية والصبر والتحمل، ومرات تأتي الكرامات. أما أن تأتي هكذا باستمرار، فهذا أمر حتى عند الأنبياء لم يكن بهذه الكيفية المستمرة. فقلت له: ولكن هذا الكتاب شرك، هذا الكتاب شرك. وإخواني هذا هو الواقع، الأمر الشرك، فبقطع النظر عن من قاله أو فعله، الأمر الشرك.
ونحن لسنا مطالبين أن نحكم أن صاحبه مشرك وكافر وخارج عن الملة. إيش دخلنا في هذا الكلام؟ هذا الكلام، هذا العمل شرك، اتركوه وانتهى الأمر. هذا ما نريد. وإن كان هذا العالم علمكم القرآن، يعني إمام علمك الصلاة وعلمك القرآن وعلمك السور وعلمك التحيات ثم يقوم بالسحر، فهل يعني أن الصلاة التي تعلمت باطلة؟ لا، صلاتك صحيحة والعلم الذي علمك كله صحيح، ولكن هذا العمل الذي يفعله من السحر باطل، اتركه وابتعد عنه. أما الذي تعلمت حتى تصلي به وتستفيد في دينك وما سمعت من الخطب والأحاديث وكل شيء، فهذا هو الإسلام. وأما ما يفعله من سحر فهذا نتركه وخلاص، خارج الإسلام. فقلت له: ولكن هذه كتب سحر وشرك وكفر. فأحضرنا الجن الذين مع هذا الإنسان، وإن كان هو مات ولكن الجن أكثرهم موجودون لأنهم يعيشون كثيرا. فسألتهم: هذه الكرامات منكم؟ قالوا: نعم منا، ليست من الله، بل الجن الكفار الذين كانوا يعملون له هذه الكرامات. قلت: وما المقابل؟ قال: كان يصلي بدون وضوء. أرأيتم إخواني؟ هذا الولي كما يقولون وصاحب الكرامات وهو يصلي بدون وضوء. ومن يدريك أنه متوضئ أو ليس متوضئ؟ لما نصلي في المسجد أو في أي مكان، هل يعرف واحد عن الآخر متوضئ أو غير متوضئ؟ وهل يستطيع أحدا أن يعرفك متوضئ أو غير متوضئ ولو توضأت أمام الناس وصليت؟ ولكن كم مرة جئت بالوضوء ولا يدري أحد هل توضأت؟ ولو توضأت وحدك وهل يدري أحد هل نقص شيء من فرائض الوضوء أو هل يعني نقضت الوضوء بعد أن توضأت؟ لا يعرف أحد، هذا بينك وبين الله. فكان يصلي بدون الوضوء. فقلت للجن: ماذا كانت مهمته معكم؟ قال: كانت مهمته أن ينشر التمائم والشرك أكثر ما يمكن. فرأيتم إخواني، رجل شيطاني مندس عالم ومدرس ويكون العلماء وينشر الشرك، ويعتقد الناس أنه ولي لأن الشياطين رفعوه هكذا. وأتفكر مرة كانت امرأة وجاءت بابنها وعنده تميمة، وأحضرنا الجن الذي مع التميمة، وقلت له: ما علاقتك بإبليس؟ قال: ذاك أبي. قلت: وماذا تفعل مع هذا الطفل؟ قال: آكل صحته. وكانت المرأة تبكي، دموعها تجري على خديها. هذا ما جعلت في عنق ابنك، ربطت معه الشيطان من ذرية إبليس يأكل صحته، وتعتقدين أن هذا من الإسلام لأن الذي أعطاك هذه التميمة هو يعني باسم الدين. فهذا هو الكلام إخواني في الشرك، ونسأل الله أن يطهر أمتنا من كل السحر والشرك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.